السلام عليكم. اليوم بغينا نبنيو الديجيتال كلوك، وبغينا نشوفوا هذا الساعه الرقميه كيفاش كتبنى باستخدام الجافا سكريبت. يعني حنا شنو بغينا ان يكون عندنا هكا تكست. وهذا التكست شنو غيكون فيه؟ غيكون فيه السوايع، وغيكون فيه الدقائق، وغيكون فيه الثواني، وغيكون فيه يعني الوقت اللي حنا فيه دابا، واش الصباح ولا في العشاء، يعني واش ام ولا بي ام. يعني هادو هما المحتويات اللي بغينا يكون حنايا في الديجيتال كلوك. حنايا هاد الحوايج هادو كاملين منين غادي نجيبهم؟ يعني هاد السوايع وهاد المينيتس وهاد السكند وهاد الا ام و بي ام غادي نجيبهم؟ غادي نجيبهم من الجافا سكريبت. وشنو هي الحاجه اللي في الجافا سكريبت مختصه في التواريخ والاوقات؟ هي واحد الكونستراكتور سميتو ديت، وغادي نشوفوه كيفاش غادي نجيو ليه. يعني كونستراكتور سميتو ديت شنو كيرجع لينا الديت؟ كيرجع لينا جميع الاوقات يعني التايم، وكيرجع لينا التواريخ اللي هو الديت. يعني حنايا شنو بغينا نديرو؟ بغينا نخدمو الجافا سكريبت، وغادي نخدمو الكونستراكتور اللي سميتو ديت واش نجبدو التواريخ والاوقات. تمام. حنايا ملي غادي نجبدو هاد التواريخ وهاد الاوقات شنو غادي نديرو؟ غادي نطبعوها في هاد الاتش 1 او سميه انت كيما بغيتي، تشتو تشتري ديرو في جيب، دير اللي يعجبك. حنايا شنو هو السيناريو الاخر اللي بغينا انه في كل مده زمنيه ان هاد الساعه يطلع ابديت، يعني تحدد، يعني تولي غاديه بوحدها، يعني طالع ابديت. شنو كنعني بابديت؟ يعني مثلا تخيل معايا هنا كان الثواني واحد، بغيت انني اليوزر يشوف انها كتزاد، تولي جوج، تولي ثلاثه، تولي اربعه. هنايا مثلا كانت خمسة دقائق، فاش هاجي توصل 59 شنو هاجي اوتوماتيكمون غتولي 6. يعني كلشي هادشي نولي تنشوفو انايا في هاد الويندو. هنا شنو قلنا؟ شنو هي الميثود اللي كتنفذ لك واحد الفانكشن في كل مده زمنيه معينه؟ قلنا هي سيت انترفال. هاد السيت انترفال كنفذ لك واحد الفانكشن، يعني كنفذ واحد الفانكشن في كل مده زمنيه معينه، يعني في واحد المده زمنيه في التايم. يعني حنا شنو قلنا دابا؟ بنخدمو الديت الزائد هادي. شنو هادشي كامل غيعطينا هاد الساعه اللي بغينا نبنيو، هي هاد الساعه الرقميه. نبداو على بركه الله. اول حاجه شنو درت انايا؟ مشيت ل اتش ام ال، كريت واحد اتش 1. وهاد اتش 1 جات واحد الاي دي اللي سميتو كلوك، وهذا الكلوك هو اللي غادي نلعبوا به في الجافا سكريبت. يعني هو باش غادي نطارجيتيو هاد اتش 1. حيت شنو بغينا حنايا؟ بغينا ان الوقت اللي غادي نجيبو من الجافا سكريبت اننا نطبعوه في الداخل تاعنا مزيان، نطبعوه في التكست كونتنت ديال هاد اتش 1. هاجي مزيان. شنو درت تاني هنايا؟ مشيت تاني للستايل، عشيت للبازي هنايا، عشيت فونت فاميلي اوفرفلو اكس، يعني اي حاجه خارجه على البازي من جهه اكس، يعني من جهه هكا خفيها ليا، يعني واش ما يكونش عندي السكرول، يعني من جهه هكا. شنو درت تاني؟ شديت درت ليه الويد هايت، يعني الويد 100%، واش جيت الصفحه كامله الهايت 100 فيو هايت، يعني 100 فيو بورت هايت. هنا درت ليه ديسبلاي جريد، هنايا قلت ليه البليس ايتيمز سنتر، واش انه يشد اي حاجه اي عناصر في وسط منه وانه يجيبها في وسط هكا، يعني كما كتلاحظوا، يعني انه جابها في وسط ديال البازو. هنايا قلت ليه اجي لي الباك جراوند، هاجي الكالر اي حاجه في وسط منك بتكون بالابيض مزيان. هنا قلت ليه اتش 1 نقول ليه فونت سايز 4 رام، وكما كنعرفوا ان كل رام يعني واحد رام شحال كتساوي 16 بي اكس، يعني 4 رام شحال غتساوي 16 بي اكس مضروبه في 4. مزيان لحد الان كلشي مزيان. هنا قلت ليه تكست ترانسفورم ابر كيس، حيت شنو ما قلت ليه تكست ترانسفورم ابر كيس، هاد ا ام غتولي لور كيس، يعني غتولي صغيره ما غتوليش كبيره. شوف بلا نحيدو نديرو هكا، حيتاش علاش ولات هكاك؟ حيت انا كتبتها اصلا هنايا. شوف تخيل معايا كتبتها انا هنا هكا، شنو غادي يصرا؟ هنايا غتولي صغيره كما كتلاحظ. هنايا باش انا نحيد هذا المشكل هذا ونقول له تكست ترانسفورم، يعني بدل ليا الشكل تاع التكست الابر كيس. مزيان. دابا شنو بقى لينا؟ بقى لنا الجافا سكريبت. مزيان
دابا وصلنا للجافا سكريبت. شنو قلنا اول حاجه في بغينا حنايا نطبعوا داك الديت اللي غادي يخرج لنا في التكست كونتنت ديال هاد الاتش 1. يعني اول حاجه غادي نجيو هنايا غادي نقول ليه مثلا اتش 1 كلوك تكست مثلا، وغادي نقول ليه الدوكيمنت، نقول ليه الدوكيمنت مثلا جيت اليمنت، عطينا اليمنت باي اي دي. شنو سميت هاد الاليمنت؟ شنو سميت هاد الاليمنت؟ سميتو كلوك. هنايا ما تحتاج انك تكتب اي جي حيت اصلا تارجيتيه بالاي جي، يعني ماشي بحال كويس اللي كتب. هنايا شنو غادي نقولو؟ شنو قلنا؟ عندنا الكونستراكتور اللي سميتو ديت، ياك مزيان نمشيو دقه دقه. الديت قلنا حنا ترجعنا التايم و ديت، يعني غادي نمشي نقول ليه ديت بما انه كونستراكتور. غادي شوف اي كونستراكتور كما كان بغيتي تنشئ فيه اوبجيكت جديد كتجي نيو ديال هذا الكونستراكتور، يعني هذا عباره عن كونستراكتور غتقول ليه نيو ديت. هنايا الكونستراكتور نشأتي ليه اوبجيكت، يعني بحال قلتي نسخه منه. يعني بحال تخيل معايا بحال عندك واحد داك باش يقادو الحلوه داك القالب وانك قاديتي فيه الحلوه، واش اللي قاديتي فيه الحلوه داكشي اللي كبيتي فيه دوك المقادير واش غيوليو على الشكل داك غيوليو على الشكل تاع داك القالب. يعني تخيل معايا الكونستراكتور هو داك القالب وان الاوبجيكت هو داك المقادير اللي غتخلط وغتحطهم وسط منه، وان الحلوه غتخرج على الشكل تاع داك القالب. يعني تنتمنى تفهموا هذا المثال هذا. يعني هنا شنو انا غندير؟ غنشأ منه نيو ديت مزيان. هنا كنجيو كونسول دوت لوغ لهاد الديت هذا نشوف واش غيعطينا. اجي نشوف الكونسول دوت لوغ نشوف واش غيعطينا. ها انتما كيما عطاني اليوم الاربعاء، عطاني اكتوبر، عطاني 6، عطاني 2021، وعطاني التاريخ، وعطاني مثلا زائد ساعه، يعني عطاني التاريخ كامل. يعني هنايا شنو بغيت السوايع. يعني تخيل معايا جي هنايا اجي نمشيو كاع هنايا نشدو ديك الديت اللي عندنا هنايا الديت دوت نقول لي مثلا جيت اورز نشوف واش غيعطيني. شنو عطانا 13 يعني اللوحده. تخيل معايا نقول ثاني الديت جيت مينيت مثلا اجي نقول ليه عطاني 49 يعني اللوحده و 49. نقول ليه مثلا ديت دوت جيت سكند يعني شنو قلنا؟ عندنا الاور وعندنا المينوس وعندنا السكند، وهادشي هو اللي بغينا حنايا هنايا. كما كتلاحظوا حنايا شنو بغينا شي ميثود انها تعطينا التاريخ كامل. يعني اشنو هي الميثود اللي غتعطينا التاريخ كامل؟ هي هادي، ركزوا معايا. يعني الميثود اللي غتعطينا التاريخ كامل هي هادي. غتقول ليه تو لوكال تايم سترينج. يعني اش تقول لي نتايا هنايا؟ يعني عافاك جبد لي التاريخ كامل على شكل سوايع ودقائق وسكند، وعلى شكل انه واش الصباح ولا العشيه، يعني واش ام ولا بي ام. هنا بمجرد غنجيو هكا كما كتلاحظوا انا واجبدوا لي اللوحده و 49 و5 ثواني بي ام، يعني حنا في العشيه مزيان. ردوا لي على شكل سترينج. يعني هنايا شنو غادي نديرو؟ غادي نشدو هادشي اللي رجع لينا هنايا وغادي نطبعوه في هاد الاتش 1 مزيان. يعني هنايا شنو غادي نديرو؟ هنايا غادي نقول ليه const time مثلا، غادي نقول له تاع هذوك الديت تو لوكال تايم سترينج. غادي بما انها ميثود غادي نسدو الاقواس بحال هكا. شنو غادي نقول ليه؟ غادي نقول ليه كلوك تكست، دوت تكست كونتنت، يعني المحتوى تاعك في التكست شنو غيولي هو داك التايم. وغادي نسد يا ربي بما انه ستريم وغادي نسد. انتما كما كتلاحظوا غادي نرفريشي. انتما كما كتلاحظوا جاب لي التاريخ وطبعوا لي في داك اتش 1. حنايا هنا شنو بغينا ان هذا شنو قلنا؟ بغينا يبدا يتحدث في كل ثانيه. يعني هنا شنو غادي نخدمو؟ سيت انترفال. يعني كل ثانيه انا بغيتها 38 39 تولي 40 تولي 41 ونشوفها. يعني بحال شي ساعه عندك انت في يدك دوك الديجيتال كلوك اللي كيكونوا في اليدين تشوف فيها كتبين لك انه ثواني غاديين، وبمجرد الثواني كيوصلوا 50 ان الدقيقه كتبدل بوحدها. يعني حنايا شنو غادي نديرو؟ حنايا هنايا غادي نجيو بكل سهوله غادي نقول ليه سيت انترفال. يعني السيت انترفال كتقبل لك واحد الفانكشن
وانها كتقبل لك التايم هنا. يعني هنايا كتقبل لك التايم. يعني هاد التايم شنو غادي نديرو فيه حنايا؟ غنقول ليه مثلا ثانيه. حنايا شنو بغيناك انك في كل ثانيه انك غتشد هاد الكود هذا كامل وغادي نفلو. يعني شنو غدير؟ غتجيب لي الديت الحالي، يعني غتجيب لي التاريخ الحالي، غتحول لي لطو لوكال سترينغ تايم سترينغ واش تجبد لي السوايع والدقائق والسكند واش حنا في الصباح ولا في العشيه. ديك الساعه غادي تمشي لكلوك تكست دوت تكست كونتنت وغتبع فيه داك التايم. غادي نجيو السيف وغادي نلاحظوا شنو كيطرا. نتسناو يجي ريفريش. ها انتوما 01 شوفوا كيفاش تحدث. 05 06 07 08 غتوصل دايره 59. شنو غيطرا هنا؟ غتولي فيها 54. وبهكا كنكونوا سالينا الفكره اللي غادي نبنيو. وشكرا حيت تبعتوا الدرس، وكنتمنى انكم فهمتوا، يعني ان الشرح يكون مفهوم، ولا غلطت شي حاجه سمحوا لي وكنشكركم.